السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حلقة جديدة على قناتكم تكتيكانو، تحليل مباراة تشيلسي ومانشستر سيتي واللي فاز فيها البلوز بهدفين مقابل هدف. هنشوف مع بعض في الفيديو ده تفاصيل تكتيكية كبيرة جدا اشتغل عليها فرانك لامبرد وبيب جوارديولا. ولكن قبل ما ندخل للشرح على الشاشة، نهنئ جماهير ليفربول على التتويج بالدوري الانجليزي رقم 19 بعد غياب استمر ل 30 عام. بنهنئ يورجن كلوب وبنهنئ فخرنا، فخر المصريين وفخر كل العرب، محمد صلاح، وبنهنئ فان دايك واليسون وروبرتسون وارنولد وفينالدام وفابيينو وهاندرسون وماني وفيرمينو. مجموعه مميزه جدا، مجموعه اشتغلت بقوه كبيره جدا طوال الموسم علشان يحققوا البريمير ليج بكل جداره. تشيلسي بدأ المباراة بالشكل 4-3-3، وبالمقابل كالعادة مانشستر سيتي بالشكل 4-3-3. نبدأ بتشيلسي مرحلة الخروج بالكرة من الخلف للأمام أثناء بنائهم للهجمات تحت ضغط مانشستر سيتي. السيتي هنا بيضغط ب4 وأوقات كان بيضغط ب5 وأوقات ب6، ولكن بالمقابل تشيلسي كان بيعرف يخرج بالكرة بشكل مميز جدا من خلال التحرك الشبه مثالي للمجموعة ككتلة واحدة. هنا بنشوف كيبا هو اللي بيقود الهجمة بصفته بيقدر يمرر بشكل جيد، طولي وقصير. هنا كيبا على يمينه كريستنسن، وكريستنسن على اقصى الخط يمينا امامه اسبليكويتا، في الناحيه الثانيه روديجير، وعلى اقصى الخط يسارا بشكل متقدم ماركوس الونسو. في العمق كان بينزل كانتي لطلب الكره، ولكن كان دايما كانتي بيساعد واحد او اثنين وهم باركلي او ماسون مونت. في اللقطه دي ماسون مونت سحب معاه رودري، خلقوا موقف 2 ضد 1 على رودري. كانتي طلب الكره ومرر لاسبليكويتا المتقدم، بعدها اسبليكويتا هيمرر لباركلي، وتشيلسي ضرب ضغط فريق مانشستر سيتي. في اللعبه الثانيه بينزل الثلاثي كانتي معاه باركلي ومعاه ماسون مونت، كل لاعب منهم معاه لاعب من السيتي. اصبح هنا روديجير امامه خيار تمرير وهو ماركوس الونسو. في اللعبه الثالثه هنا بنشوف كريستنسن وهو بيمرر بينزل يطلب الكره منه كانتي، ولكن كانتي كان دايما بيساعده باركلي واصبح خيار تمرير اضافي. وهنا كذلك نفس الامر، باركلي مع كانتي، وبالتالي هنا تشيلسي هيقدر يضغط، وبالتالي هنا تشيلسي هيقدر يخرج بالكره بشكل جيد جدا. وبما ان فريق مانشستر سيتي من غير الكره بيلعب دفاع متقدم، فهتظهر مساحات خلفه. النقطه الثانيه كانوا دايما بيركزوا على غلق وعمق الملعب بالتمركز بطول الملعب. في الحاله دي تشيلسي كان بيلجا للتمرير الطولي على احد جانبي الملعب. هنا روديجير وتمريره عند ويليان، وهنا باركلي وتمريره عكس مسار الكره عند بوليسيتش علشان يخلق موقف 1 ضد 1. بالمقابل تشيلسي من دون الكره كان بيعمل حاجتين. اول حاجه ان هو يخرج من ملعبه لتطبيق الضغط العالي ب5 و6 لعيبه، ولكن لما تكون الكره على احد الاطراف، هنا الكره عند ووكر فبيتم الضغط عليه من بوليسيتش وكل لاعب من تشيلسي مع لاعب من السيتي لمنعه من بناء الهجمات ونقل الكره باريحيه. ولكن اغلب ومعظم الوقت كان فريق تشيلسي بيتنازل عن الكرة لفريق السيتي وبيقف في ملعبه. بنشوف هنا تشيلسي بيقف دايما ب6 لعيبة على دايرة المنتصف، يخلق كثافة عددية على لاعبي وسط مانشستر سيتي، وفي نفس الوقت ال6 دول كانوا بيتحركوا على حسب اتجاه الكرة. يعني هنا الكرة مع فرناندينيو هيمرر لووكر، ايه اللي هيحصل؟ ال6 دول هيتحركوا والفريق كله هيتحرك يمينا، فيخلقوا كثافة عددية في الجهة اليمنى، وبالتالي يحرموا السيتي من استغلال انصاف المساحات، وهي المساحه اللي بتظهر ما بين الظهير وقلب الدفاع، ما كانتش موجوده يعتبر بصوره كبيره جدا في اللقاء. هنا الكره هتتجه يسارا من لابورت للتمرير عند مندي، هنشوف فريق تشيلسي كله هيدافع وهيتحرك ككتله ويرحلوا يمينا. زي ما احنا هنا شايفين تشيلسي بخطوط متقاربه غالق العمق وطول الملعب بصوره مميزه، وكده كده الكره اتجهت يمينا يسارا هيرحلوا على حسب مسار الكره. وهنا حاله كمان بتوضح شكل تشيلسي 4-1-4-1، وهنا 4-5-1، ايا كان الشكل، وهنا 4-4-2. المهم انهم يغلقوا المساحات. الشكل والرسم ايه من دون الكره مش مهم خالص. وهنا الحاله الاخيره اللي بتوضح
التماسك والترابط والخطوط المتقاربة بين اللعيبة مع الذكاء المميز جدا لباركلي من دون الكرة، عينه على اتجاه تمريرة مندي اللي هيمرر هنا عند برناردو سيلفا في انصاف المساحات، هيهرب معاه على طول باركلي علشان يغطي المساحة اللي تركها أزبيليكويتا اثناء خروجه مع رحيم ستيرلينج. الشيء الايجابي الثاني لتشيلسي وهجوميا هو انه لما كان بيتنازل عن الكرة لفترات كبيرة لصالح السيتي، كان السيتي لابد من انه اي لاعب منهم هيخطأ في التمرير اثناء استحواذهم على الكرة. في الحالة دي كان بيتحرك دايما فريق تشيلسي علشان يستغل المساحات اللي كانت بتظهر خلف لاعبي السيتي. هنا بنشوف التحول الهجومي لفريق تشيلسي، باركلي والمساحات الخاليه وطلب الكره وخيارات التمرير امامه اللي كان دايما جيرو وويليان ودايما ماسون مونت بيكونوا في المساحات المناسبه ويطلبوا الكره. وهنا حاله ثانيه ديفيد سيلفا هيخطأ في التمرير لما مرر كره مباشره من لمسه واحده، سبق أزبيليكويتا وقطع وانقض على الكره، واصبح هنا في مساحات هتظهر خلف الظهير الايمن ووكر والظهير الايسر زينشينكو، وهنا اكتمال اللعبه وكشف المساحات. وهنا حاله كمان بتوضح نفس الفكره، تمريره بالخطأ على طول هتظهر مساحة هنا بعد خلف زينشينكو وخلف اللي بيتقدم ووكر في الجهة اليمنى، وبالتالي المساحات دي كانت بتسبب مشاكل كبيرة جدا للسيتي أثناء الارتداد الدفاعي. وهنا الجزء الثاني من الفيديو هو تحليل مانشستر سيتي. في البداية هناخد مرحلة الخروج بالكرة من الخلف وبناء الهجمات. قوة خروج السيتي بالكرة كانت من عمق الملعب، وده ليه؟ بسبب النزول المستمر لجوندوجان بجانب رودري. هنا جوندوجان خلق موقف 2 ضد 1 مع رودري، وبالتالي هيطلب الكرة وهيمرر للابورت وهيخرجوا بها من الجهة اليسرى. هنا بينزل تاني جوندوجان مع رودري فبيخلق موقف 3 ضد 1 على جيرو، فبالتالي بعدها الفريق هيصعد بالكرة. تشيلسي لما كان بيضغط ب4 و5 لعيبة على حافة 18 كان السيتي بيخرج عن طريق تمريرات إيدرسون على احد الاطراف، وهنا الكره في الجهه اليمنى عند ووكر على اقصى الخط لضرب ضغط فريق تشيلسي. وهنا صوره المثلثات اللي بتعكس تفوق مانشستر سيتي على اي فريق في العالم فيما يخص الاستحواذ على الكره. انه فريق السيتي لو تلاحظ هتلاقي انه كلهم ال10 لعيبه موجودين في منطقه الكره، كل اللعيبه مقربه من بعضها، وبالتالي دايما هتلاقي خيار تمرير متاح اضافي في اي منطقه. هنا زي ما احنا شايفين فرناندينيو معاه الكره، امامه هنا ووكر خيار تمرير، على طول يتبادلوا تمرير، فتلاقي دايما في خيار تمرير اضافي، ولذلك كانوا بيقدروا يصعدوا بالكره ويدوروا الكره بشكل مميز جدا. ولكن مشكله السيتي دايما في حاجتين: انهاء الهجمه والاخطاء الدفاعيه الفرديه من اللاعبين. ولان تشيلسي كان مقفل كويس جدا من دون الكره، قافل العمق وقافل الاطراف، فالسيتي ما كانش قدامه غير حاجه من الاثنين: التمرير المباشر في المنطقه الضعيفه اللي هي فيها مساحه على احد الاظهره يمينا او يسارا. هنا تمرير امام أزبيليكويتا، وهنا اللعبه الثانيه والحاجه الثانيه اللي كان بينفذها السيتي انه كان بيستحوذ على الكره ويجمع اللعب في جهه، هنا مثلا بيجمع اللعب يسارا وعلى طول تمريره عكسيه في الجهه اليمنى علشان يخلق موقف 1 ضد 1. ولكن ترحيل السيتي دفاعيا كان مميز جدا، ولذلك ترحيلهم السريع في منطقة الكرة كان بيخلق زيادة عددية لهم ضد لاعبي السيتي. هنا حالة كمان تانية بتوضح تجميع السيتي للكرة في الجهة اليسرى وتمريرها من لابورتا على طول في الجهة اليمنى عند محرز، ولكن كانت ضربة مرمى لصالح تشيلسي. ولما نروح لاحصائيات موقع سكورد العالمي، مانشستر سيتي تفوق في الاستحواذ ب 739 تمريره مقابل 405 فقط لتشيلسي. ولكن ده مش كل شيء، عندي انا كل شيء في الانتاجيه. انتاجيه الهجمات كانت لصالح تشيلسي 15 تمريره منهم 8 من لعب مفتوح، بالمقابل السيتي كان 11 فقط منهم 5 من لعب مفتوح، وده اللي بيعكس الاداء الجيد جدا الدفاعي كمان لتشيلسي من دون الكره. عايز تعرف المدرب شاطر ولا لا؟ اعرف هو بيهاجم بشكل متنوع ولا بيلعب ازاي. يعني بيلعب مثلا على تمريرات طوليه بس، ولا بيلعب على الاستحواذ من العمق بس والوصول من العمق، ولا بيلعب على احد الاطراف، ولا على الكرات الثابته، ولا بيلعب ازاي. هنا لما لاحظ تشيلسي لاحظ انه جوانب الهجوم لتشيلسي 33% جهه يمنى، 36 في العمق، 31 في الجهه اليسرى. يعني قد ايه تشيلسي متنوع هجوميا، ولذلك فلامبرد مدرب جيد جدا. ومش معنى انه بقول لامبرد تفوق في اللقاء يبقى جوارديولا ما كانش جيد،
لا، ما هو انا مش بتكلم بناء على النتيجه، لانه لو انا هتكلم عن النتيجه فهقول لك انه بنفس الشيء وبنفس المنطق كان ممكن جدا السيتي يفوز اساسا باللقاء لو ستيرلينج سجل دي والكره كانت في العارضه وكان في خطا من مندي في هدف بوليسيتش. ولذلك فالاهداف والنتيجه عندي مش هي كل شيء، وكل شيء الواقع اللي بشوفه على ارض الملعب. كان معاكم احمد سيد من قناه تكتيكانو، دمتم في رعايه الله. ما تنساش تقدر المجهود وتعمل لايك للفيديو وسبسكرايب للقناه وتتابعنا لو الفيديو ده اول مره يوصل لك، وما تنساش تفعل الجرس علشان الفيديو الجاي مهم جدا جدا ومفاجاه وهيعجبكم ان شاء الله. السلام عليكم.